يا هلا مرة لخ برمضان، يابا رمضان كريم. مرة لخ حنسوي اليوم سكالوب دجاج. نجيب صدر دجاج وندقه، نطرقه، نهبده، ننهيه هيج نجعصه. شوف شوف شلون صار، يعني مو كلش منتهي بس خفيف شوي. ملح، فلفل اسود على الجهتين وبابريكا شوية. هنا الطبيعي اللي نسويه ويا اي crispy، اللي هو طحين وبقسماط وبيض. اكو بس طحين ومي همين، بس هاي هي الاساس. خلينا نقول طحين، بعدين بالبيض، بعدين البقسماط اللي كلهن حطيتهن. طبعا نفس البهارات، ملح، فلفل اسود، بابريكا، نفسها. بوقت شوية قلت اشمرها على البوتيتا ونشوف شلون تصير. هي تصير شوية crispy بس مو مضبوطة، يرادلكم تسوون بوتيتاية بوتيتاية اضبط. هنا صوص ويا السكالوب، هو صوص ال ranch، يعني اكتبه بالوصف، يعني سوالف بسيطة، لبن على ثوم على اسمه هذا ليمون، ملح، يعني طبعا خلص المكونات مالته، بس هذا الشبت. زيت غزير يعني يغرق لحد ما يصير لونه هيك ذهبي طلع. طبعا الزيت حار يغلي. وهي يلا اخوي قدمه. هنا ال presentation، نزلنا اياه. ها خل وينك؟ تقدرون بال presentation تخلون ال ranch جوا الطبق، بس انا شنو هيك حسوي. عندي سواليف، المهم عجبتنا هاي، ما اعرف. والف عافية. هسه حنسوي لكم سوالف اخراجي او ذن اللعبات، ويظل يصور على بهاي السوالف مالته، zoom in zoom out وذن اللعبات. اقعد راحة، انت شيف لو شنو؟ ماكو شي ما يتدخل بي. هلا بالبوتيتا، لا بس الصراحة البوتيتا صايرة crispy بطريقة حلوة. سكالوب خندوقة نجربه ويا ال ranch. ما قاعد تطلع من. واللبن، لبن وثوم وشبنت ranch. اي المهم يلا فضنا على الذوقة، هم صراحة رهيب يفوتكم. طبعا الخبز المطحون يعني بكيفكم، تقدرون تطحنون صمون اذا ماكو، واذا اكو فش اسمه البقسماط بقسم طحنوه، او عندكم اصلا بقسماط جاهز يعني عادي، بس مو بسكت يعني، بس سوالف حلوة اكيد. والف عافية مرة لخ. انت سقت عليها، خلصتها كلها، كافي تصبر.